حديث الأهل كنه عذر رد اعتبار عن الغياب الطويل وجارح شموسه تفتح لها الأرض من بد الجروح الحوار ويدوسها يجعلها بركة من يدوسها مناق علمه مرايات الطيور الصغار الله جعل من رحيق الغيم معكوسها يا سيد الماء فداك من الطقوس الغبار ويفداك شمسية العابر وكبوسها يرقلك من قلوب الناس ناس كثار اللي على بعضها لها شافت انفوسها ويضحك لكل ما يضحك للكبار الكبار لبيه الضحكة اللي قوسها قوسها يحبني للغيوم الزم والانهمار من يوم صغير وأنا ودي أبوسها الغيم والحب وانفاس المطر والوقار أشياء ما تشتريها الناس بفلوس. الله صح الله.